سلام سلام، مرحبا بكم معي في قناتي Bonheur sans gluten للوصفات الخالية من الغلوتين. اليوم جبت لكم اسهل وصفه، هي وصفه المسكوتشو بالنسبة للسيلياكي، يديرها في وقفه كما يقولوا، وتجي طرية مفشفشه الله الله وتقنع وتشبع، والمكونات تقريبا دائما متوفرة في المنزل. نبداو على بركة الله. انا درت une grande quantité، الا حبيتو ديروا des mini مسكوتشو، sinon خبزه كبيرة هذه هي la quantité تاعها، و la petite quantité راني حطيتها لكم في اخر الفيديو. نبداو على بركة الله. حطيت خمس حبات بيض، سكر، كأس سكر. هنا عندكم الاختيار، ديروا سكر التمر ولا سكر cassonade ولا blanc. فقط في سكر التمر وال cassonade طلعوا مليح حتى يبيض الخليط جيدا. نبداو نضيفوا كأس الزيت على دفعات حتى تطلع كيما المايونيز. من بعد نضيف الحليب، عفوا هنايا حذف الفيديو، ضفت الحليب على ثلاث مراحل، كأس ناقص اصبعين حتى ولا الخليط خفيف، وزدت بنفس الكأس مملوء فرينة mix لين لونيميديات مع ملعقة la vanille مع paquet ونصف levure chimique sans gluten، وخلطت كل شيء باليد، ماشي لازم بال batteur. من بعد حطيتها في moule هكذا كبير، ولا درت des petits moules تاني كيما راكم تشوفوا، وحطيتها على درجه 170 درجه، خليتها تطيب مليح ومن بعد تحمر من فوق كي تطلع مليح. وشهيه طيبه. والى وصفه اخرى، انتظر تطبيقاتكم.